الأهداف والدماغ. افعل ما بوسعك بكل ما تملك في الوقت الذي لديك في المكان الذي أنت فيه. نيكوسي جونسون. أثبت الكشف عن عمل الدماغ أنه يدعم أهدافك بشكل قوي جدا. دعونا نستكشف كيف تدعم كل المستويات الرئيسية الأربعة لمحور الدماغ أهدافك، بدءاً من القاعدة. أولاً، جذع الدماغ. يرسل جذع الدماغ المنظمات العصبية مثل هرمون الدوبامين إلى كافة أنحاء دماغك لتحضيرك للفعل ويبقيك مفعماً بالطاقة أثناء متابعة أهدافك، ويكافئك عندما تنجزها. الدماغ البيني. يتألف الدماغ البيني من لوحة المفاتيح المركزية للمعلومات الحسية في الدماغ، وجسم الغدة النخامية الذي يوجه نظامك العصبي اللا إرادي ويؤثر على منظومة الغدد الصماء من خلال الغدة النخامية. ينظم جسم الغدة النخامية حالات الدوافع البدائية مثل شرب الماء وتناول الطعام والجنس، والعواطف الأساسية مثل الذعر والغضب. الجهاز الحوفي. تطور الجهاز الحوفي من الدماغ البيني، ويتضمن اللوز وقرن أمون وعقد أساسية، وهو المحطة الرئيسية المركزية للعواطف. تقع تراكيب الجهاز الحوفي على جوانب الدماغ البيني وتحته في بعض الحالات مثل اللوزة، وهي تعتبر مستوى أعلى في المحور العصبي لأنها أكثر حداثة في التطور، بالرغم من أن بعض هذه البنيات في مستوى أخفض، الأمر المربك قليلاً. القشرة. تتضمن القشرة الجبهية والحزامية والإنسولة. تتعامل هذه المناطق والتي تلعب دورا بارزا في هذا الكتاب مع المنطق المجرد والمفاهيم والتخطيط والوظائف التنظيمية للمجموعة والمراقبة الذاتية والتحكم بالدافع، كما تشمل القشرة الشرائط الحسية والمحركة التي تمتد من الأذن إلى الأذن تقريبا، إحساس وحركة، والفصول الجدارية الفهم، والفص الصدغي اللغة والذاكرة، والفص القذالي الرؤية. تعمل هذه المستويات الأربعة سوياً لإبقائك محفزاً، وتتكامل أعلى المحور العصبي وأسفله. توجه المستويات الدنيا عامة المستويات العليا وتنشطها، والتي ترشد الأخرى الأدنى بدورها وتثبطها. للمستويات الدنيا سيطرة مباشرة أكبر على جسمك، وقدرة أقل على تغيير شبكاتها العصبية. أما المستويات العليا فعلى عكسها، رغم أنها توقف عن العمل أكثر لكنها ذات مرونة عصبية أكبر. المستويات الأدنى في المحور العصبي هي الأكثر فورية في رد الفعل، أما الأعلى في المحور العصبي فتمدد الإطارات الزمنية. على سبيل المثال، تساعدك التأثيرات القشرية على رفض المكافأة الآن لتربح أخرى في المستقبل. كلما طال النظر كلما كانت الغاية أكثر حكمة. الأهداف والمعاناة. يقال أن الرغبة تقود إلى المعاناة أحياناً. هل هذا دائماً صحيح؟ أرضية الرغبة بعيدة المدى وتتضمن الأماني والنوايا والآمال والشهوة. يعتمد تسبيب الرغبة للمعاناة على عاملين: هل الشهوة والإحساس بأنك تحتاج شيئاً متضمنة في الرغبة؟ وما شأن هذه الرغبة؟ ليست الرغبة جذر المعاناة في العامل الأول، بل الشهوة. يمكنك أن تتمنى شيئاً أو تبتغي شيئاً دون شهوة النتائج. على سبيل المثال، بإمكانك أن تقرر الحصول على البيض من الثلاجة دون اشتهائه ودون انزعاج إذا لم تجد بيضاً. تكون الأهداف سيف ذو حدين، فإما أن تؤذي أو تساعد. في العامل الثاني على سبيل المثال، السموم الثلاثة: الطمع والكراهية والوهم، تمثل نوعاً من الأهداف.
أن تختطف السرور وتمسك به بشدة وتقاوم الألم وأي شيء آخر لا تحبه، وتتجاهل أو تحرف الأشياء التي لا تفضل أن تكون معرفة عنها. تعمل الأهداف الضارة على مستويات الدماغ كافة، من الغضب والخوف المتحرر بواسطة الغدة النخامية إلى الخطط المخفية من أجل الرد الناشئ بواسطة القشرة الجبهية الحزامية. لكن الأمر ذاته يصح بالنسبة للميول المفيدة باتجاه الكرم والشفقة والبصيرة، فهي تتموج أعلى وأسفل المحور العصبي من طاقة جذع الدماغ العميقة لدوافع الخير إلى المثل المجردة المستمرة في القشرة الجبهية الحزامية. كلما قمت بنسج ميول إيجابية بعمق أكثر في مختلف مستويات دماغك، كلما دفعت السموم الثلاثة إلى الهوامش على نحو متزايد. من المهم أن ترعى غايات طيبة على مستويات المحور العصبي كافة، وأن تبذر القوة في نفسك لتنفيذها. متى ستشعر بالقوة حقا؟ للقوة سمتان أساسيتان هما الطاقة والتصميم. بإمكانك تكثيفها بتشريع تنفسك قليلا أو شد أكتافك بعض الشيء، كما لو أنك تستعد لتحمل حملا. تعرف على الحركات العضلية غالبا الرقيقة المرتبطة بالقوة، كأن تصنع تعبيرا في وجهك لعاطفة ما يقوي شعورك بتلك العاطفة، كما أن استخدام حركات عضلات القوة سوف يزيد من خبرتك بها. تعود على استدعاء شعور القوة عن عمد، لا لتسيطر على أحد أو على شيء، بل لتزود أهدافك بالوقوع. دع محورك العصبي بأكمله يعمل لرفع طاقة تجربتك مع القوة. على سبيل المثال، استحضر إلى عقلك الشعور بالأحشاء. تعمد أن تحفز جذع دماغك ليرسل هرمونا، وتخيل الدوبامين كنافورة متصاعدة إلى بقية أجزاء دماغك من أجل الإثارة والدافع. ادفع الجهاز الحوفي للعمل بالتركيز على كم ستشعر بالمتعة حين تكون قويا. هكذا تميل إلى القوة في المستقبل. عندما تجرب القوة، سواء استدعيتها عن عمد أو أتت إلى العقل من تلقاء نفسها، تشربها شعوريا، وهكذا تعمق آثارها في الذاكرة الضمنية وتصبح جزءا منك. إليك هذا التمرين لاستعادة شعورك بالقوة. ثمة طرق عديدة لإيجاد الشعور بالقوة وتكثيفه. يكشف هذا التمرين عن البعض منها. أشعر بالحرية في التأقلم مع هذه الطرق بالشكل الذي تحب. من الأفضل أن تبقي عيونك مفتوحة أثناء ممارستها، لأنك ستحتاج القوة في الحالات اليومية التي تكون عيونك خلالها مفتوحة. خذ نفسا وادخل في نفسك. كن مدركا للأفكار التي تمر خلال عقلك دون أي حاجة للارتباط بها. أشعر بالقوة في وعيك واضحة ودائمة باستمرار، بغض النظر عما يمر خلاله. الآن أشعر بالحيوية في جسمك. لاحظ كم لتنفسك قوة من تلقاء نفسه. أشعر بعضلاتك بقدرتك على التحرك في أي اتجاه. أشعر بقوة في جسدك حتى لو كانت ضعيفة بشكل من الأشكال. استحضر وقتا كنت فيه تشعر بالقوة. تخيل هذه الحالة بكثافة قدر المستطاع. أجلب الشعور بقوة جربتها إلى عقلك. القوة في تنفسك، الطاقة في ذراعيك وأرجلك. تلك القوة نفسها تضرب اليوم في قلبك القوي. كل ما تشعر به جميل، واستمر بالانفتاح على الإحساس بأنك قوي وواضح ومصمم. لاحظ كم من الجميل أن تكون قويا. دع القوة تغوص في كيانك. إذا كنت تحب، استحضر أوقاتا إضافية كنت فيها قويا. الآن استمر بالشعور بالقوة. اجلب إلى العقل شخصا أو مجموعة من الناس يدعمونك. افعل هذا وكأنه حقيقي قدر الإمكان.
تخيل وجه ذلك الشخص وصوته أو صوتها. دع نفسك تشعر بأنك مدعوم وقيم، واشعر كيف يدعم هذا الشعور إحساسك بالقوة. لاحظ كم من الجيد أن تشعر بالقوة. دع القوة تغوص في كيانك. يمكنك أن تكرر هذا مع آخرين يدعمونك. لاحظ أية مشاعر أخرى تظهر أيضاً. قد تكون مشاعراً معاكسة كالضعف، كل ما يظهر جميل. لاحظه وحسب. دعه يكون ودعه يغادر. حول انتباهك إلى إحساسك بأنك قوي مرة أخرى. أخيراً، استمر في الشعور بالقوة. أجلب حالة تحدي إلى إدراكك. تصلب في قوتك. أشعر بالرحابة حول ذلك الظرف الصعب. اسمح له بأن يكون ما يكون في الوقت الذي تشعر فيه أنك قوي ومركز. كن قوياً دون الحاجة للتعلق أو المقاومة بأي حال من الأحوال. تمر المشاكل عبر الإدراك كالغيوم عبر السماء. كن رحباً ومسترخياً وسهلاً. أشعر بالقوة في تنفسك، وفي إدراكك، وفي وضوح عقلك، وفي كمال جسمك، وفي غاياتك النبيلة. ادفع انتباهك إلى الشعور بالقوة وأنت تحيا يومك. لاحظ شعورك بالارتياح لأنك قوي. دع القوة تغوص في كيانك.